بالنسبة للناس اللي تيسولونا على المحل ديال مجوهرات وسيم فين تيتواجد، المحل ديالنا تيتواجد في مدينة مكناس في ويسلان في قيصرية البركة. تيتكون عندنا موديلات واعرين تبارك الله ما شاء الله، كيف ما تتشوفوا معنا les radcos ديال ال Résine شي حاجة يا سلام. كذلك les modèles ديال radcos اوزان مختلفه، يعني من الرقيق حتى للغليظ. موديلات ديال les ensembles شي حاجة روعه، les gourmettes ديال اليد كذلك شي حاجة عصريه. كذلك les modèles ديال الكورميطات اللي تيكونوا ديال raffinité شي حاجة ما فيهاش الحجر. وكذلك ما نسيناكمش في الدبيلجات بلديين، يعني الناس اللي تيبغيو شي حاجة بلديه جبناها لكم. فاللي بغات شي حاجة يكفي انها تواصل معنا في الخاص او لا تزورنا في المحل، مرحبا والف مرحبا بكم، وتبارك الله عليكم وخليكم معنا في الفيديو، وشكرا لكم على التتبع ديالكم.